شو تقول؟ ناشد. سوي فيديو قصير تناشد الحكومة على الكهرباء. عزيز، شو تقول؟ احمد عاد معروف خلي. احمد، ايش قلت؟ عزيز، انت سوي لك فيديو تناشد بيه الحكومة العراقية. ما اعرف انا. قول اريد كهرباء، اريد مي. والله اخونا شفت صوت مسمار. لا والله. والله العظيم. هسه ما علينا، شنو رايك بالكهرباء والمي؟ شنو رايك بالكهرباء والمي؟ الحمد لله. انا اقول ناشد، يقول الحمد لله. عندك مشاكل قل لي. تعال حلها. شنو انت ما عندك مشاكل؟ المشاكل ما تسوي. عايش بالي مرتاح.